السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي، قناة أم زينة الجزائرية. اليوم حبيت نكمل معكم هذا ال vlog اللي في محلات جلال للديكور بعين وليلة. حوايج خلوني بلا عقل، حوايج top top، que ce soit décor، soit les services، soit طابيات، زرابه، كل شيء top top. ما عليك يا حبيبتي يا عروسه، تفضلي هنايا، اروحي تمتعي، كل شيء عنده على في متناول الجميع. وزيد الايامات هذو ما راه يدير في ال solde، غير زربي ورواحي. هنا حوايج top، انا كنت لتحت في les services، طلع خلاوني بالعقل، زدت عاودت طلعت هذيك يكملوا عليا les tapis. شوفوا هذوما les coussins، حبيت نعتهم لكم، هايلين هايلين هايلين، عجبوني بالبزاف. مع الطابيات كلشي كلشي عجبني. les coussins كما راكم تشوفوهم زوج 75,000، راح تلقاو كلشي حتى تاع ال skaï fourrure، كلشي في متناول الجميع. ما عليك تجي وتتمتعي وتجهزي روحك. عنده المفروشات، عنده les cache-rideaux، عنده كيما هذوما الغلافات تاع الشنابر كيما نقولوا الدوامي يا حبيبتي، حاجة solide وحاجه top هايلة. اغسلي وعاودي تعدو كيما راكم تشوفوا هنا les cache، شوفوا بكل انواعه، حوايج top هايلين. ما زرابه، انا المكثريه les tapis 3D وزرابه هايلولين يا جماعة، والله ارواحي مش حتندمي خلاص. كيما راكم تشوفوا حوايج top، هام زرابه ليك، هام بكل انواعه، كاين caniche، كاين 3D، وش تحبي راح تلقاي في متناول الجميع. كما تعرفوا رانا في وجوهنا المناسبات، هذه اعراس، هذه اللي تجهز روحها، كاينه اللي افراح تاع ولادها تجهز الصالو تاعها على الفرح تاع وليدها، على الفرح تاع bac، BEM، كلشي كلشي. ارواحي هنايا وتمتعي، ارواحي شوفوا الطابيات 3D، كاين تاع les couloirs، كاين تاع les salons، حوايج top، حتى كاين تاع الشنابر تاع الولاد، كاين كل شيء كما راكم تشوفوه. راهم حوايج، حنا العين عين حنا عندنا العين هي اللي تجذب، حنا العين هي السخافه. كما تعرفوا حنا نساء نحبوا التجديد، نحبوا يكونوا مناسبات تاعنا يكون غير بجديد. ارواحي مش حتندمي، ارواحي يا عروس، ارواحي تمتعي. ما الترحيب كي تدخلي عندها ما شاء الله ما شاء الله، ويوقفوا معاك وش بغيتي تسقسي وش اي حاجة راح يهضروا معاك. شوفوا حوايج ما شاء الله، شوف عجبوني بالبزاف. كاين ثاني les matelas président، ثاني كاينين زرابه ب les mètres، واش المتر اللي راكي حبيتيها 2 متر، 3 متر، 4 متر. هذا وليدي راهو يجري، قال لي الساعة وقاعد يجري. كيما راكم تشوفوها هم حوايج ما شاء الله. شوفوا الزرابه qualité هايلة، هذوما تاع le mètre بالمتر، مع النوعية هايلة. شوفوا لي الفوق هايلة، هذوما simple، اللي يحب simple يفرش لوليداتو، تاع اللي يحب يدير صالون لا. المهم هنا هذوما زرابه 3D، شوفوا معايا حوايج top ما شاء الله. ما عليك غير تجي وتتمتعي، وزيد الاسعار في متناول الجميع. دخلت خرجت بلا عقل، ترمو حوايج يكون حوايج صح هايلين و premier choix، ماكش حاجة يعني حتلقاها في بلاصة واحدة اخرى. مع الترحيب هذا مع الحوايج هايلين كاينين في بلايص، بصح صح عن ارواحي هنايا وتمتعي. هنايا جيتكم بالمستلزمات العيد الاضحى، ارواحوا مرحبا بكم عند جلال الديكور بعين مليله. حوايج top، شوايات، كلشي كلشي عنده، لماس. ما كنت تعرفوا حنايا المكثريه نحتاجوا لماس، كاين ب les coffrets. شوفوا معايا كلشي من الصغير حتى الكبير. شوفوا النوعية، حنا نحبوا الماضي ما نحبوش يدينا يغلبوا. ارواحي كلشي كاين، ما عليك غير تجي وتتمتعي يا سيدي، ما تشريش، ارواحي تفرجي وتمتعي. شوفوا معايا الماس هذا بالنوعيه، شوفوا معايا الماس هذا. هايلين، يعني تستحفظي بهم حاجة top في ال boîte تاعها. شوفي هذا deux étages مع المغارف والفراشط مع الماس تاع الخضرة. شوفوا معايا بالمنشار بكل شيء، بالشاغور بكل شيء كاين. مستلزمات العيد الاضحى كامل كامل راح تلقاوهم، ما تعيي روحك ما والو. شوفوا معايا هذا تاع les Top Chef، انا نقول لهم حاجة مليحة بالبزاف. ما تظليش كل خطره انتي تشري في موس. هذه ارواحي هنايا الخدمي، كاين اللي يقولوا الخدمي، انا نقول لكم السكين، الماس، حوايج top. شوفوا معايا، هايلة هايلة الفاليز تاع الماس Top Chef. قلت لكم حوايج ما شاء الله. شوفوا معايا حتى تحبي تشري بالواحد كاين بال qualité الهايله بلا ما يطيبوا يدكم. كما تعرفوا في الماس تاعنا راهم حفاو، نحبوا حاجة جديدة باش ما نغلبوش وباش ما يطيبوش يدينا وما يديروناش شلافط. ما شاء الله حوايج عنده روعه. شوفوا الموس هذا تسليخه، هذا شوف حوايج top. ما عليك تجي عنده، وحتى كاين باش تتصلوا به باش قادر يكون عنده توصيل. ما للاسف ما سقسيتوش على التوصيل. الارقام راح نحطها لكم في صندوق الوصف. والفيديو تاع les services عاودوا ارجعوا وشوفوا حوايج تاوعو راهم هايلين و les services top، وراهم داير ال solde يا جماعة. اجريو اجريو، اغتنموا الفرصة يا العروسة. كل لاي وحده اللي عندها فرح، اللي عندها مناسبات الافراح، غير تروح تغتنم الفرصة، راهي فرصة ما تعوضش. شوفوا معايا راهي كملينا عاد لي في الحويجات، حوايج هايلين صح بالبزاف. كما راكم تشوفوا حويجات مستلزمات العيد كاملة كاملة تلقاوها بالمطارق تاع choix simple، المنشار اللي يقص اللحم spécial للحم، وكاين حتى الخيط تاع الحبل باش تربطوا به، راه كاين شويات على كل انواع، الطويلة العريضة، كل شيء. la pomme تاع الضحية، كاين كل شيء. كيما راكم تشوفوا هام المطارق انواع كل واحد بال qualité اللي تحبي. هذه المطرقة كيما تعرفوا les côtelettes تاعنا نضربوهم باش اللحم تاعنا يجي طايب ومليح. شوفوا معايا هذه شوية نحتاجوها للتشواط تاع الفلفل والطماطم، تحبي ديريها به حميصه ولا تحبي تستعمليها للشوايه كيما بغيتي انتي. عادي تستخدمي بها في قداش الحاجة يعني. شوفوا معايا هذه كل شيء حوايج طاب. لهنا نقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، مع السلامة في جولة جديدة أو فلوج أو وصفة جديدة إن شاء الله. في أمان الله وحفظه، إلى اللقاء.